عندنا دجاج شوي، دجاج محشي، تكه، كباب، لحم، غنم، اضلاع، كوارع، اعراس، كل شيء عندنا. نروح جيب لي تمن ومرق. تمن احمر ابيض؟ لا ابيض جيب لي. عنبر بسمتي فيتنامي. عنبر. عنبر مشخاب شامية. تعال يا اليوم هذا عنبر المشخاب جيب. مشخاب واحد مشخاب اثنين. اقول لك ناصب علي انت؟ لا حجي غير لك شنو؟ المرقه روح جيب لي اياها. مرقه ترسي فاصوليا باذنجان باميه بزاليه. بزاليه جيب. خضا يابسة. تعال ياك شلون يعني اليوم؟ جيب لي فشي الزغنبه، صمون تروح جيب لي. صمون دبل شبع عادي. لا شبع جيب. كهربائي حجري فرنسي تريد. تعال ياك اليوم يعني تجيب لي فتشي عمي، لبن تروح جيب عاد. لبن اربي لبن عرب. ما اريد اللبن، ما اريد تجيب لي فتشي اشربه. تسبح تشرب. اسبح؟ وين بابا؟ من الحمام؟ لا مطعم هذا مطعم. بابا جيب لي مية تشرب. ما تشرب طاسه glass. طاسه. 60 نايلون. لا نايلون. معاد اصلا. لك تالي تالي ما اريد عمي كل شيء ما اريد، شبعت ورحم الله والديك، جيب لي صابونه ابدا غير سيد. صابونه رقيه بالريحه. السكر هواء الضغط. شنو؟ شو السؤال؟ واحد سألته انجطت، قصرت يا اخي ما قصرتها. شنو؟ هذا وجع صدق كذي. لك خشيش لك ايش تسوي؟ عمي كل شيء ما اسوي، سألت سؤال واحد انجطت، قصرت يا اخي مو قصرت وياه، يتلغني؟ لا ما يتلغنك، روح جيب لنا سيارة امشي. جيب سيارة؟ تاكسي خصوصي. بابا تاكسي. تاكسي روح. كورونا تويوتا برازيلي. تويوتا عندي غنم اريد اوديه لك بابا، رجال اريد اوديه المستشفى. مستشفى حكومي اهلي. للحكومي. حكومي؟ حكومي. يرموك كرامة. لك بابا ايش بيك انت؟ لا مستشفى قل لهم. بابا نعم يرموك. يرموك باطنية جراحية ولاده كسور. ولاده؟ لك ولاده؟ لك رجال بشوربه ودي الولادة لك ايش سويت بيته؟ ما تقول لي شنو من بس الضغط. الضغط يا شنو؟ سؤال واحد سألته جطر. شو سؤال واحد جطر واثنين، لا سأل الثالث شلون؟ خل اقلب احسن لي. شنو طعمي؟ لك وقف لك شنو؟ عمي سؤال واحد سألتهم جطلوا اثنيناتهم. لك شنو السؤال؟ ما شفت انا ما لك بابا يعني ما قتل وهاي اللي تتعاقب عليها وتنسجن. عمو عصابة ولا شرطه؟ لك شنو عصابة؟ شرطه؟ شرطه؟ اي شرطه؟ محليه دورية. لا محليه. وسهلا عمي وسهلا. شنو وسهلا؟ اسمع هاي جريمة وانا هسه لازم اخذك واشد عيونك واسجنك. تسجني؟ اي عمي تسجني وين؟ بالحارثيه بابو غريب. لا طبعا بابو غريب. ثقيلة خفيفة. ثقيلة خفيفة شنو؟ طبعا بالثقيله. اوه ثقيلة، اعدام 20 سنة. شنو لك اعدام؟ شنو 20 سنة؟ اعدام؟ ايه هاي جريمة هاي. عمي تعدمني شنقا بالكهرباء بالرصاص. لا شنقا. اوه نخيط. ايه شنقا حبل جنب حبل نايلون سيل. شنو عم لا بالكهرباء. بالكهرباء. ايه وطني مولده. طبعا بالوطني. اي وطني مقطوع 24 ساعة. زين زين عمي تريد فيها سنجر فيز. لك اسمع. ها لك اعدمك اني بالرصاص واعدام واعدمك بالرصاص. رصاص مفرد ثاني. لا بالمفرد. لك اسمع عمي انت المفروض شنق وكهرباء وبالرصاص وكلهن. خل الشاهد. ما تلحق الشاهد. لا اسمع. ها وين تزبطك اياها؟ هنا خليها. هنا؟ لا هنا. 9 13.